السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم هذا الطاجين هذا اللي كيجي البنات صراحه تيجي زوين ولذيذ بزاف، بالاخص انه ما فيه لا لحم ولا دجاج لا والو، يعني هكا غير خضيره، وكيجي غزال مع التوابل اللي غادي ندير ليه. كنتمنى انكم تجربوه، وكنبغي نشكر جميع الاخوان الاخوات. ما تنساونيش اخواني اخواتي من دعم القناه بلايك وبالاشتراك، اللي ما مشتركاش اشترك في القناه. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوز مع المكونات ديال الوصفه. هنايا كما كتشوفوا عندي بطاطا حلوه بوحدها، وعندي البصله، وعندي ضريس ديال الثومه واحد اللي دايره فقط. هنا البطاطا كتبقى على حسب الكميه ديال الافراد اللي كاينين في الدار. انا هنا غادي ناخذ بصيله صغيره، يعني بصيله صغيره غادي نقطعها طريفات رقيقه بحال ديال الشلاضه، يعني باش ما رقيتوها تكون رقيقه، تكون احسن، تكون مزيانه. هنا غادي نحطها، غادي نطرفها، من بعد غادي نقطع البصله الاخرى اللي هي متوسطه، غادي نقطعها لشرائح بحال هكا على الطول، حتى هي غادي نخليها حتى هي على جنب. يعني انا كملي تنبغي نصاوب شي حاجه فضروري كنوجد حتى هي داكشي اللي بغيت، عاد من بعد كنبدا. هنايا غادي ندير الطاجين، خليته تيسخن، من بعد كنضيف ليه شويه ديال زيت الزيتون، غادي نضيف ليه ديك البصله اللي هي مشلضه رقيقه بزاف. هنا غادي نخلي، انا غادي نبقى نحركها مره مره، يعني انا راه ما تنساهاش عليها هنايا في التحراك ديالها. ومن بعد هنا غادي ندوز نقشر ديك البطاطا، ولكن مره مره ني تنحرك في داك الطاجين. وهاد البطاطا هذه اللي صراحه كتجي زوينه، انا خديت هنا بطاطا شويه صغيره، انا ما خديتش ديك الكبيره، حيت انا ديما كتعجبني الحاجه اللي كتكون هكا يعني في الصغيره في الشكل ديالها. هنا من بعد راه مره مره كما قلت لكم تنحرك في هذاك الطاجين. هانتوما اللون ديال البصله راه شفتوه بدا كيتغير اللون ديالها، وانا العافيه راه دايره واخا كرا ناقصه عليه شويه العافيه. هنا غادي نزيد واحد الطريز ديال الثومه، لا ما تنساونيش اخواني اخواتي من دعم القناه. انا غادي نضيف واحد شويه ديال الملحه. انا اللي ما مشتركاش في القناه تشترك في القناه، واللي ما دايرش لك ديروا لك البنات يعني ما غادي تخسروا حتى شي حاجه. هنايا غادي نقطع البطاطا دوائر، هنا واللي بغات تقطعها طرف هكا تقطعها، واللي بغات ديرها دوائر ديرها، المهم انا جاتني هكا تكون احسن. من بعد هنا غادي نحط هذيك البصله بهذا الشكل هذا، من بعد غادي نحط فوق منها البطاطا. هنا هاد الطاجين هذا كيجي زوين البنات، بالاخص البطاطا دابا حاليا موجوده، بطاطا حلوه يعني موجوده. هنا غادي نستف فوق منها شويه ديال القرعه الحمراء، قطعتها هكا مربعات شويه صغار، يعني راه الطاجين دغيا تيطيب، لانه حيت تحت البطاطا قطعتها هكا دوائر، وتقريبا هي ما غليظاش، يعني تقريبا شويه يعني ما جاتش رقيقه بزاف وماشي غليظه، باش هكا دغيا كطيب. انا غادي ندير في الوسط هنا شويه ديال الزبيب. هنا غادي نوجد ليه ديك التتبيله ديالو. هنا غادي ندير نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، يعني ماشي نص كاع كامل، غير شويه. وغندير هنايا سكنجبير، غندير البزار، وغادي ندير القرفه، شويه القرفه، وغندير هنا شويه ديال خليط هذاك الخراني، فيه شويه ديال البسيبيسه، وفيه شويه ديال حبات الهيل، وفيه شويه ديال الباديانه. انا هادوك طحناهم، يعني طحناهم وحطهم في قريعه. كنبغي ندير شي حاجه حلوه كنضيفهم ليها. انا غادي نحاول انني غادي نسقي هذيك الخضره كلها بهذوك التوابل، يعني باش ديك الخضره تنسم لي ديك البطاطا مع ديك الكرا، باش تحاول انها تنسم ليا مزيان. هنا غادي نغطيه، من بعد غادي نضيف له شويه ديال المشماش يابس. هنا المشماش يابس راني غسلته، انا راه ما عسلته ما والو، غير غسلته وخليته حتى تقطر مزيان من الماء وصافي، وحطيته هكا غير في الجناب. وهنا انا حيت صاب البرقوق ما بقاش عندي، هنا حتى البرقوق راه كنت غادي نضيفه هكا يعني ما بين المشماش. فكان صافي، وغادي نخليه تيطيب على عافيه مهيله. فكان هذا هو الطاجين اللي يعني هذا هو الطاجين، وكنتمنى انه الاعجاب ديالكم، وكنتمنى منكم انكم تجربوه. راه بصراحه كيجي لذيذ بزاف وزوين في المذاق ديالو. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وما تنساونيش اخواني اخواتي من دعم القناه. وهنا كنشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه هذه، وكنتمنى لكم التوفيق، وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.